كيف تتعرف على المتطرف؟ يتبنى أفكاراً ومعتقدات منحرفة خارجة عن القيم والمعايير وسلوك المجتمع السوي، سهولة اتهامه للآخرين بالكفر والضلال، تكفير الحكومات ورجال الأمن واستحلال قتلهم، انتقاد العلماء وتكفيرهم، هجر المساجد، الفرح بالعمليات الإرهابية للجماعات المتطرفة، التشدد تجاه الأهل خاصة، الشعور بالغربة، الظهور بمظهر مغاير للمجتمع، إهمال الدراسة أو العمل، والعزلة عن الأسرة والأصدقاء، التسرع في الانتقادات وكثرة البيانات، ووصم المخالف بأسوأ الأوصاف والتهم، مواجهة المخالف بفاحش العبارات وبذيء الكلمات، مصادمة سماحة الإسلام في الرحمة بالخلق واللين معهم والشفقة عليهم والتماس الأعذار لهم.